بفضل الله التنظيم كان ممتاز، عدد المشاركين كان ممتاز، المشاركات كانت وفرت عدد كبير من المباريات والاحتكاكات للاعبينا، بينت وين لاعبينا على المستوى المتقدم نوعا ما. راح يكون في هناك مراجعة على المستوى الفني لجميع اللاعبين مع المدربين واللجنة الفنية للاستحقاقات القادمة، لأنه عندنا مجموعة كبيرة من اللاعبين حاليا عم ندخلهم ضمن التصنيف العالمي تحت 20 سنة وفوق 20 سنة، وإن نشوف وين وصلنا. الهدف الأساسي أنه نكون في حضور على المستوى المتقدم على مستوى الكبار في المستقبل القريب إن شاء الله. الحمد لله يعني اجت هاي الميدالية بعد تعب، يعني تعب من شهر 9 تقريبا كل يوم تمرينين. الحمد لله، وشعور اليوم اكيد كنت مبسوط، كنت اتمنى تكون ذهبية، بس الحمد لله يعني ان شاء الله المرات الجاية.